وحنا؟ فين هي السنغال؟ فين هي الجزائر؟ فين هي مصر؟ مالي وحنا مالي تفرشنا. تابعتي الماتش ديال اليوم، التعادل contre مالي، واش كانت خيبه امل من بعد هذا التعادل؟ ماشي خيبة امل، والفقسه ديال الامل. وهذا الركراكي وسوق ميت، ابا جاب سايس وجاب الياميق والكتابة طلعات. والله ما غنديو كاس افريقيا. ها كنجيو نتعصبوا، كنشريو العصب بالفلوس. سير الركراكي ما كاينش اصاحبي، لا دفاع لا هجوم والو. وجاب الدراري تقاتلوا، شنو جايب؟ ما كاينش اللي كيتقاتل. شي حكيمي ما كاينش. ما لقيناش حلول. وما كاين لا حلول. مالي وحنا، فين هي السنغال؟ فين هي الجزائر؟ فين هي مصر؟ مالي وحنا مالي تفرشنا. عطيني اخويا ضيف ليا. واش حشومه هذا الجمهور يخرج من فقوس اصاحبي؟ راه تفقسنا من الاول تفقسنا. جايب ليا سايس ولا غندبا صاحبي، والله حتى غندبا. جيبوا الكاس، الكاس، شي الكاس. ما يخرجش.